السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن تحفهم الملائكة وتتنزل عليهم السكينة وتغشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم في نهاية المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. تزودوا، اقرأوا القرآن من أوله إلى آخره، ما تجدون فيه آية تحث على التزود من هذه الدنيا إلا من أمرين. الأمر الأول العلم النافع، العلم الشرعي. يقول الله جل وعلا لنبيه صلى الله عليه وسلم: وقل رب زدني علما، وقل رب زدني علما. محمد صلى الله عليه وسلم الذي يوحى إليه يقول له رب العزة والجلال: وقل رب زدني علما. علم النافع الذي تستنير به القلوب ويعبد الله به على بصيرة. العلم النافع الذي يعرف به الحلال من الحرام الذي يميز به بين الحلال والحرام ويعرف به الحق من الباطل. يقول الله جل وعلا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. العلم النافع من منحه الله العلم فليبشر بكل خير. يقول رب العزة والجلال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات في الجنة، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. من منحه الله العلم النافع فليبشر بالخير. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. العلماء الذين هم ورثة الأنبياء الذين هم مصابيح الدجى، العلماء الذين خصهم الله بهذه الخصوصية. إنما يخشى الله من عباده العلماء الذين استشهد الله بهم مع ملائكته فقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. فيا أمة محمد صلى الله عليه وسلم،
علينا أن نحرص على طلب العلم النافع، علينا أن نحيي مجالس العلم، حلق الذكر التي حث عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أن قال: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. حلق الذكر، مجالس العلم. الله أكبر. العلم يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الرسول صلوات الله وسلامه عليه: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. ثم إذا جلست في مجلس العلم تحفك الملائكة، تتنزل عليك السكينة، تغشاك الرحمة، يذكرك الله في من عنده. في نهاية المجلس تحوز على جائزة الرب: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا، عملا صالحا خالصا لوجهك الكريم. اللهم ارزقنا من فضلك رزقا طيبا مباركا فيه. ثم لنحرص على طلب العلم قبل أن يرفع العلم، قبل أن يقبض العلم. يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد، ولكن بقبض العلماء، حتى إذا لم يبقي عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. خاف علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم من أئمة الضلالة. يقول صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف عليكم من الأئمة المضلين. أئمة الضلالة، أهل البدع، أهل الخرافات، أهل الخزعبلات. نعم، نسأل الله أن يكفينا شرهم وأذاهم. بماذا نتحصن من هؤلاء؟ إلا بالعلم، مجالسة العلماء، نزاحم العلماء في الركب. نعم يا عباد الله، العلم قبل أن يرفع العلم. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يرفع العلم ويظهر الجهل ويكثر الزنا ويشرب الخمر ويقل الرجال وتكثر النساء، حتى يكون ل50 امرأة قيم واحد. أفضل العلوم وأشرف العلوم تعلم القرآن. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ثم إذا تعلم القرآن يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. هكذا أخبر صلى الله عليه وسلم. ثم أخبر صلى الله عليه وسلم بهذه الخصوصية فقال: إن لله تعالى أهلين من الناس. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. ثم قال صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. ثم قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ثم أخبر صلى الله عليه وسلم بهذا الفضل فقال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. هذا الأمر الذي أمرنا بالتزود منه في هذه الدنيا بالقرآن العظيم. لو قرأت القرآن من أوله إلى آخره ما وجدت فيه آية
تحث على التزود من هذه الدنيا إلا من أمرين. الأمر الأول العلم النافع، العلم الشرعي. الأمر الثاني التزود من تقوى الله، ما له ثالث أبدا. أمرين: الأمر الأول الحث على طلب العلم النافع، الأمر الثاني التزود من تقوى الله. قال الله جل وعلا: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. واسمع إلى هذا النداء من رب العزة والجلال يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ما الذي يحصل؟ قال رب العزة والجلال: يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. التقوى عرفها بعضهم فقال: هو أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية بفعل الأوامر واجتناب النواهي. أما علي رضي الله عنه فقال في معنى التقوى: الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والرضا بالقليل والتزود بيوم الرحيل. خوف من الجليل، خوف. يقول الله في صفة المتقين الذين وعدهم الجنة: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. اسمع: هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. خوف من الجليل. إذا رزقك الله هذا العنصر أبشر بكل خير. خوف من الجليل. الثاني العمل بالتنزيل. عمل بالتنزيل متى؟ العمل بالتنزيل يعني القرآن والسنة. متى نعمل بالتنزيل؟ إلا إذا تفقهنا في دين الله، عرفنا فضل العمل بالتنزيل يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. العنصر الثالث قال رضي الله عنه: الرضا بالقليل. الله أكبر! إذا حصل هذا العنصر ارتاحت القلوب واطمأنت وهدأ البال. نعم، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. قناعة كنز لا يفنى. ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. خذ القناعة من دنياك وارضى بها لو لم يكن لك منها إلا راحة البدن. وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير الحنط والكفن؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت ثلاثة: أهله وماله وعمله.
فيرجع 2 ويبقى 1، يرجع الأهل والمال ويبقى العمل. الرضا بالقليل يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، الرضا بالقليل. إذا رضي الإنسان بالقليل ارتاحت نفسه وهدأ باله واطمأن قلبه وقنع. ما تمتد يده إلى الربا أكل ومعاملة، ولا تمتد يده إلى أكل الرشوة، لا تمتد يده إلى الغش، لا تمتد يده إلى ترويج المخدرات والمسكرات، نسأل الله العفو والعافية. الرضا بالقليل يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. العنصر الرابع التزود ليوم الرحيل، ذلك اليوم الذي سوف نرتحل به من هذه الدنيا، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. تزود يوم الرحيل. وبماذا نتزود؟ اسمع صفات المتقين. قال الله جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن صفات المتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. من صفات المتقين آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. الصفة الأولى في سورة البقرة: ذلك الكتاب لا ريب فيه، يعني القرآن. وقد بينا فضل القرآن وطلب العلم النافع. هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. الإيمان يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. الإيمان هو التصديق الجازم يزيد بالطاعة. الإيمان هو التصديق الجازم، اعتقاد بالقلب وتلفظ باللسان وعمل بالأركان، يزيد بالطاعة وينقص بالعصيان. الإيمان له أركان 6 بينها رسول الله
صلى الله عليه وسلم يوم أن سأله جبريل عليه السلام قال يا محمد أخبرني عن الإيمان، قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. الصفة الثالثة ويقيمون الصلاة. يقيمون الصلاة، هذا الذي نريدها في هذا الزمان مع الأسف الشديد. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. ويقيمون الصلاة، ما معنى يقيمون الصلاة؟ والصلاة لها أركان ولها شروط ولها واجبات ولها مسنونات، جمعها كلها بقوله صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي. إذا صلينا كما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الذي يحصل؟ قال رب العزة والجلال بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون. من هم؟ الذين هم في صلاتهم خاشعون. متى يأتي الخشوع؟ متى يأتي الخشوع؟ إلا إذا عرفنا قيمة الصلاة وأقمنا الصلاة على الوجه المطلوب. إذا تذكرنا خبر الرسول صلى الله عليه وسلم وجعلت قرة عيني في الصلاة، يقول صلى الله عليه وسلم أرحنا بها يا بلال. الصلاة التي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم والصلاة نور. صلاة نور يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. يعني لو عرفنا قيمة الصلاة وصليناها كما حثنا عليه الشارع لحصل ما وعدنا ربنا. ماذا قال ربنا جل وعلا؟ قال وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. إذا أقيمت الصلاة حصل ما وعدنا به ربنا جل وعلا. أخي في الله أيها المسلم، تذكر ماذا يحصل لك إذا قمت لأداء هذه الصلاة. إذا أردت أن تتوضأ احضر قلبك عند قول النبي صلى الله عليه وسلم أن المؤمن إذا أسبغ الوضوء خرت خطاياه مع آخر قطر الماء. عجيب، سبحان الله. المؤمن إذا أسبغ الوضوء خرت خطاياه مع آخر قطر الماء. ثم أحضر قلبك عند الخبر الآخر الذي قال فيه صلى الله عليه وسلم أن المؤمن إذا أسبغ الوضوء وقال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، ما الذي يحصل؟ قال صلى الله عليه وسلم فتحت له أبواب الجنة الثمانية يخير من أيها شاء. ثم إذا أسبغ الوضوء اسمع أيها المسلم، اسمع إلى هذه الفضائل. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة. احضر قلبك يا عبد الله إذا أردت أن تؤدي هذه العبادة. إذا خرجت من بيتك لتؤدي الصلاة لا يخرجك إلا الصلاة، لا ينهزك إلا الصلاة، لا ترفع خطوة إلا رفع لك بها درجة وحط بالأخرى خطيئة. الحديث الآخر والخطوة إلى الصلاة صدقة. الله أكبر،
بشر الذين بعدت بيوتهم عن المساجد، بشرهم بهذه الفضائل. الله أكبر. ثم يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. أيها المسلم، تذكر إذا دخلت المسجد وجلست تنتظر الصلاة فأنت في صلاة بخبر الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم: ما دامت الصلاة تحبسه فهو في صلاة حتى ينقلب إلى أهله. ثم إذا أديت تلك الرواتب التي حث عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم، تذكر من صفة المتقين الذين يؤمنون بالغيب، يؤمنون بما أخبر الله به وما أخبر به رسوله صلى الله عليه وسلم. فمن أخبار الرسول صلى الله عليه وسلم قوله: ما من امرئ مسلم يصلي لله تعالى في اليوم والليلة 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. بيت في الجنة، ما هي بالمسألة خرسانة ولا بلك ولا سيراميك ولا حديد، لا، اسمع: لا بينة ذهب ولا بينة فضة وملاطها المسك وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت وترابها الزعفران. الجنة من يدخلها ينعم لا يبأس ويخلد لا يموت، لا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه. ما من امرئ مسلم يصلي لله تعالى في اليوم والليلة 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. 4 قبل الظهر، يعني إذا دخل وقت الظهر تصلي 4 ركعات بتسليمتين، بعد الفريضة 2 بعد المغرب 2 بعد العشاء 2 قبل صلاة الفجر 2. هذه 12 ركعة إذا داومت عليها يبني لك الله بيتا في الجنة. الصلاة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إذا جلست في المسجد تنتظر الصلاة إذا استعنت بالله وأخذت المصحف أو قرأت من حفظك، ما الذي يحصل لك؟ كما سمعت في بداية الكلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ثم إذا أقيمت الصلاة يا ليت القلوب تحضر، يا ليت القلوب تحضر، لكن الله لا يجعل مصيبتنا في ديننا. الكثير منا الأجساد في المسجد والقلوب في الدنيا تهيم. لا إله إلا الله. يعني لو حضرت القلوب إذا وقفنا في الصلاة وتذكرنا خبر الرب جل وعلا في الحديث القدسي الذي قال فيه: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. فإذا قال العبد: الحمد لله رب العالمين، قال الله: حمدني عبدي. وإذا قال العبد: الرحمن الرحيم، قال الله: أثنى علي عبدي. وإذا قال العبد: مالك يوم الدين، مالك يوم الدين، قال الله: مجدني عبدي. وفي رواية: فوض إلي عبدي. محاورة بينك وبين ملك الملوك جل جلاله. يقول بعض أهل العلم رحمه الله، يقول: والله لولا ما على القلوب من الغفلة
لاستطارت فرحا وشوقا بقول خالقها وفاطرها: حمدني عبدي، أثنى علي عبدي، مجدني عبدي. وفي رواية: فوض إلي عبدي. هذا يقوله في زمانه رحمه الله. كيف لو رأى زمان التكنولوجيات والجوالات والمصائب التي لا يعلمها إلا الله. اللهم اشف مرض قلوبنا، اللهم اشف مرض قلوبنا. وإذا قال العبد: إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، قال الله: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. اسأل يا عبد الله فقل: اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم قل بعد ذلك: آمين، إن كانت الصلاة جهرية. فقال الإمام: غير المغضوب عليهم ولا الضالين، فقل آمين، ارفع صوتك. كان الصحابة رضي الله عنهم إذا أمنوا يرتج المسجد. ليش؟ لأنهم يؤمنون بما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم، أنه إذا وافق تأمينك تأمين الملائكة غفر الله لك ما تقدم من ذنبك. الله أكبر، الله أكبر. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: حسدتنا اليهود على يوم الجمعة والتأمين خلف الإمام. الصلاة الصلاة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ثم أيضا من صفات المتقين كما ذكرت في بداية الكلام صلاة الليل. نعم، كما في قوله تعالى: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الله أكبر. في ذلك الوقت المبارك، وقت النزول الإلهي، إذا بقي ثلث الليل الآخر ينزل ربنا جل وعلا إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله وعظمته، فينادي: هل من داع فأستجيب له؟ هل من مستغفر فأغفر له؟ هل من تائب فأتوب عليه؟ الله أكبر. يقول القحطاني رحمه الله: قم في الدجى، قم في الدجى واتل الكتاب ولا تنم، قم في الدجى واتل الكتاب ولا تنم، إلا كنومة حائر والهاني، فلربما تأتي المنية بغتة فتساق من فرش إلى أكفان. ثم قال رحمه الله: يا حبذا عينان في غسق الدجى من خشية الرحمن باكيتان. إذا قمت في ذلك الوقت المبارك، وقت النزول الإلهي، يتواطأ القلب مع اللسان، وبدأت ترتل كلام الله جل وعلا، تمر بك تلك الآيات العظيمة التي لو خوطبت بها صم الجبال لتصدعت وتدكدكت من خشية الله تعالى. ثم لان قلبك واقشعر جلدك ودمعت عيناك، تحصل على هذا الفضل العظيم. عينان، عينان لا تمسهم النار، عينان لا تمسهم النار، عين بكت من خشية الله، وعين باتت تحرس في سبيل الله. من صفات المتقين: ويقيمون الصلاة، يصلون الصلاة المطلوبة
على الوجه المطلوب، على الذي صلاه النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يتبعون ذلك بالنوافل كما سمعتم. ثم أيضا إذا صليت الصلاة وجلست في مجلسك بعد الصلاة، يا أخي لا تحرم نفسك هذه الفضائل. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، تقول اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ما لم ينصرف أو يحدث. كيف نفوت على أنفسنا هذا الخير يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ أيضا الأذكار يا أخواني بعد الصلاة، الأذكار. بعض المساجد نسأل الله أن يردنا إليه ردا جميلا. يا أخواني كنا أولا إذا سلم الإمام من صلاة المغرب وصلاة الفجر تسمع التهليل، لكن مع الأسف تقول كأنهم مصوب عليهم ماء، كنت ضيقت صدورهم، ناس كلهم مغصوبين على الصلاة. اللهم لا تجعل مصيبتنا في دين. متى نجد لذة الصلاة يا أخواني بالله؟ متى نعرف قيمة الصلاة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم؟ متى نعرف أن الصلاة هي الصلة العظيمة بين العبد وبين ربه؟ لا إله إلا الله. الصلاة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. لا نحرص على الأذكار. الله يكفيك هذا الفضل يا أخي في الله. من سبح الله دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 وقال تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. فضائل عظيمة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. من صفات المتقين ومما رزقناهم ينفقون. أولا وقبل كل شيء يؤدون الزكاة. ليش؟ لأنهم يؤمنون بأن الله فرض الزكاة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ثم يتبعون ذلك بالصدقات، لأن الله جل وعلا قال وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. يا الله من فضلك، الله أكبر. قل الله جل وعلا وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. قولوا صلى الله عليه وسلم ما نقص مال من صدقة. ثم إذا أردت أن يظلك الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، أكثر من صدقات السر. صدقة السر تطفئ غضب الرب كما يطفئ الماء النار. يقول صلى الله عليه وسلم عن السادس الذي يظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. ثم احرص كل الحرص على الأقارب. الصدقة على القريب صدقة وصلة. قول صلى الله عليه وسلم من أحب أن ينسأ له في أجله ويبسط له في رزقه فليصل رحمه. الآن تجد بعض الناس يوقف في الأوقاف الطائلة وبعض أقاربه مسكين أثقلته الديون، أثقلت كاهله الديون، أو يستاجر، أو نسأل الله أن يرزقنا وإياكم من فضله. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. عليك بالقريب يا أخي. ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. هذه من صفات المتقين.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. صفات المتقين أنهم يؤمنون بما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، القرآن والسنة، ويؤمنون بما أنزل على من قبله من الرسل، توراة، إنجيل، الزبور، صحف إبراهيم وموسى، وكلها جمعت معانيها في القرآن، لأن القرآن نسخها، كما أن دين الإسلام نسخ الله به جميع الأديان. فقال رب العزة والجلال: إن الدين عند الله الإسلام. قال جل وعلا: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. هذا الدين الذي لم يمت محمد صلى الله عليه وسلم إلا أكمل الله به الدين وأتم الله به النعمة على هذه الأمة حتى صارت من خير أمة أخرجت للناس. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ثم قال جل وعلا عن صفة المتقين: وبالآخرة هم يوقنون. يقينا لا شك فيه ولا ريب، يوقنون يقينا لا شك فيه ولا ريب أن هذه الدنيا سوف تزول وتضمحل، كما سمعتم في قراءة الإمام في الركعة الأولى: بسم الله الرحمن الرحيم، إذا زلزلت الأرض زلزالها. تصوروا يا عباد الله ما الذي يحصل لهذا العالم الدنيوي إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. المتقون يوقنون يقينا لا شك فيه ولا ريب أن هذه الدنيا سوف تزول وتضمحل، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. يوقنون يقينا لا شك فيه ولا ريب أنهم سوف يقفون على أرض القيامة. متى؟ واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج من القبور. نخرج من قبورنا متى؟ ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا، وعرضوا على ربك صفا. لا إله إلا الله، والله إننا معهم، والله إننا معهم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. أتذكر يوم أن خرجت من بطن أمك حافي القدمين عاري الجسم غرلا غير مختون،
تذكر يوم القيامة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. تعجبت أم المؤمنين رضي الله عنها عائشة، قالت: يا رسول الله، الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض. فيجيبها صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، الأمر أشد من أن يهمهم ذلك. المتقون يوقنون يقينا لا شك فيه ولا ريب في ذلك اليوم العظيم، يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. أين هم؟ على أرض القيامة التي أخبر بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: يحشر الناس يوم القيامة على أرض بيضاء عفراء كقرصة النقي، يعني كالخبزة البيضاء، ليس فيها علم لأحد، ما فيها جبال ولا أشجار ولا أودية، إنما هي أرض مستوية يجمع الله عليها الأولين والآخرين، حتى الوحوش والحيوانات والطيور كلها تحشر في ذلك اليوم العظيم ليقضي الله بينه، كما قال صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أهلها، حتى أنه ليقاد للشاة الجلحة حقها من الشاة القرنة. شاة الجلحة التي نسميها الجمة تقتص من ذات القرون التي نطحتها في الدنيا، لكن الوحوش والطيور والسباع وغيرها إذا اقتص لبعضها من بعض يقال لها: كوني ترابا. حينئذ يتمنى الكافر ويقول: يا ليتني كنت ترابا. المتقون يؤمنون ويوقنون بذلك اليوم العظيم الذي سوف نعرض فيه على رب العالمين. يقول صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله، ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه. ثم قال صلى الله عليه وسلم: فاتقوا النار ولو بشق تمرة. المتقون يؤمنون بذلك اليوم العظيم الذي قال الله عنه: كان مقداره 50,000 سنة. ما الذي يحصل في ذلك اليوم؟ قال صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته: يصيب الناس من الهم والغم والكرب ما لا يطيقون. ثم أخبر صلى الله عليه وسلم أن الشمس تدنى من رؤوس الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. وما الذي يحصل؟ قال صلى الله عليه وسلم: ويعرق الناس ويعرق الناس ويعرق الناس حتى يذهب عرقهم في الأرض 70 ذراعا ثم يفيض عليهم العراق. فمنهم من يكون العراق إلى كعبيه، ومنهم من يكون العراق إلى ركبتيه، ومنهم من يكون العراق إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العراق إلجاما. المتقون الذين وعدهم رب العزة والجلال فقال: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء. متقون وعدهم رب العزة والجلال فقال: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. قال جل وعلا: ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
تقوى يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم. من فوائد التقوى أن الله يحب المتقين. فبالله عليكم كيف تكون أحوال من أحبه الله؟ يقول الله جل وعلا: إن الله يحب المتقين. وإذا أحب الله العبد كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ينادي رب العزة والجلال، ينادي جبريل: يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل عليه السلام. وينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبه، فيحب أهل السماء. ثم يوضع له القبول في الأرض. من فوائد التقوى يا عبد الله معية الله الخاصة. هنيئا لمن كان الله معه، هنيئا لمن تولاه الله. يقول الله جل وعلا: إن الله مع المتقين. معية خاصة تقتضي الحفظ والنصر والتأييد والتسديد، تفريج الكروبات، تيسير الأمور، كما قال جل وعلا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال جل وعلا: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. من يتق الله أيضا يكرمه كرامة. يلا من فضلك كرامة يكرمه الله، كرامة التقوى التي خص الله بها المتقين. لا تنال بحسب ولا بنسب ولا بكثرة أموال. يقول الله جل وعلا: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أهل التقوى وعدهم الله بقبول الأعمال الصالحة. لماذا؟ لأن المتقي يتقي الله في بصره وفي سمعه وفي لسانه وفي بطنه وفي فرجه بيده ورجله. يعني ما ينظر ببصره إلى ما حرم الله. يتقي الله، يخشى الله بالغيب، الله أكبر. يحفظ سمعه، ما يستمع إلى ما حرم الله. لسانه، ما يطلق لسانه بالهذيان، الكلام الذي يعود عليه بالمضرة والخزي والخذلان. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من سخط الله ما يلقي لها بالا يهوي بها في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. يا رب نسألك العافية. وبعكس ذلك إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. من فوائد تقوى الله العلم، كما سمعتم في بداية الكلام. يقول الله جل وعلا: واتقوا الله ويعلمكم الله. الفائدة الكبيرة لمن اتقى الله، يقول رب العزة والجلال: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت لمن؟ أعدت للمتقين. جنة عرضها السماوات والأرض. إن سألتم عن عدد أبواب الجنة فهي 8 كما بين ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن سألتم عن سعة أبواب الجنة فقد قال صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده إنما بين المصراعين من مصاريع الجنة لك ما بين مكة وبصرى، أو لك ما بين مكة وهجر. خطب عتبة بن غزوان رضي الله عنه كما في صحيح مسلم فقال: ولقد ذكر لنا أن ما بين المصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40
40 من الأعوام، ولا يأتين عليه يوم وهو كظيظ من الزحام. اللهم اجعلنا منهم، اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. نعم، جنة، يا حبذا الجنة واقترابها طيبة وبارد شرابها. جنة. وابن القيم رحمه الله: فحيا على جنات عدن فإنها منازلك الأولى وفيها المخيم. هيا. قول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن للمؤمن في الجنة لخيمة واحدة من لؤلؤة مجوفة طولها في السماء 60 ميلا، للمؤمن فيها أهلون يطوف على بعضهم ويطوف عليهم ولا يرى بعضهم بعضا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. تذكر يا عبد الله، تذكر. لقد ذكرنا أيضا بناء الجنة كما سمعتم عند أداء الرواتب. قال صلى الله عليه وسلم: لا بناة ذهب ولا بناة فضة وملاطها المسك وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت وترابها الزعفران. أما سقف الجنة فهو عرش الرحمن، كما أخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أن قال: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه أوسط الجنة وأعلى الجنة، وأراه قال: وفوقه عرش الرحمن ومنه تتفجر أنهار الجنة. نهر الجنة التي وعدها الله للمتقين. قال جل وعلا: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. ثم قال جل وعلا: ولهم فيها من كل الثمرات. جنة. ينادي مناد: يا أهل الجنة هل رضيتم؟ فيقولون: يا ربنا. فيقولون: لبيك وسعديك. ينادي مناد: يا أهل الجنة. فيقولون: لبيك ربنا وسعديك. فيقول: هل رضيتم؟ فيقولون: يا ربنا وما لنا لا نرضى، وقد أعطيتنا ما لم تعطي أحدا من خلقك. فيقول: أفلا أعطيكم أفضل من ذلك؟ فيقولون: يا ربنا وأي شيء أفضل من ذلك؟ فيقول جل وعلا: أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. أول زمرة يدخلون الجنة على صورة القمر ليلة البدر، ثم الذين يلونهم على شد كوكب دري في السماء إضاءة. ثم قال صلى الله عليه وسلم: لا يبولون ولا يتغوطون ولا يتفلون ولا يمتخطون، أمشاطهم الذهب ومجامرهم الألوة يعني عود الطيب، ورشحهم المسك. شوف، يأكلون ويشربون في الجنة، يخرج من أجسادهم كرشح المسك. لكل واحد منهم زوجتان من الحور العين على خلق رجل واحد، لا اختلاف بينهم ولا تباغض، على صورة أبيهم آدم 60 ذراعا في السماء. آنيتهم في الجنة آنية الذهب والفضة، ملابسهم في الجنة الحرير والاستبرق، الحرير والسندس والاستبرق، وحليهم أساور الذهب والفضة، وخدمهم الولدان، أما أزواجهم فهن الحور الحسان. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلحنا وأصلح لنا وأصلح بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم أصلح أولادنا ونساءنا واجعلهم قرة أعين لنا يا رب العالمين. اللهم أقر أعيننا، أفرح قلوبنا بصلاح أئمتنا وولاة أمورنا وقاداتنا. اللهم أرنا وإياهم الحق حقا وارزقنا وإياهم اتباعه، وأرنا وإياهم الباطل باطلا وارزقنا وإياهم اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ما أنزلته لنا اجعله صيبا مباركا. اللهم اجعله صيبا مباركا. اللهم اجعله صيبا مباركا. اللهم بارك لنا فيه يا رب العالمين. اللهم انفع به البلاد والعباد واجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد.